Hello guys، شلونكم؟ لا تنسون ال like والاشتراك وال subscribe وتفعيل الجرس. احبكم، انتو احلى ناس بالدنيا، احلى ناس. شوفوا هذا، شوفوا شقد موصلين، 74 مشترك. اريد ابكي يا جماعة، وشكرا لكم احلى متابعين في الدنيا. والان نريد 100 مشترك، وان شاء الله كل ما نتطور كل ما نصير حبايبي انتو. اليوم راح نلعب توكا بوكا. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. قول بسم الله وتوكلنا على الله. دائما نبدأ شيء لو تسوون شيء أو شيء جديد، قولوا ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد والصلاة الإبراهيمية، وقولوا بسم الله يا علي وبس. هاي دائما، هاي الكلام دائما أقوله. توكا بوكا. إن شاء الله أحبكم، بس خليني تفتح توكا بوكا. والله هذا الفيديو الواحد اللي أصممه أني نص ساعة أتخبي أرجع جنبي. وصورة البيت كبرناها. يا كربل يا كربل يا كربل. تدرون أنا دائما أفتح والله أشوف فيديو يومي، أشوف التعليقات وأحط لكم لايك. وهاي البنية يعني ليش كتبت لي؟ لا والله، والله أني زعلانة من عندها كثير. شو تكتب لي؟ لا والله، يلا عاد شو أسوي؟ يلا ماما، يلا ماما، لا هنام. يلا حبيبتي، أخنا يا ربي رجعنا من السفر. خلينا مو رجعنا من السفر، رجعنا من المطار، رجعنا من الطيارة. خلينا ننام. واخيرا وصلنا لإيطاليا. يا ربي لبست وكملت، خلي اقوم هالبنية. بنتي قومي. اي ماما. يلا البسي نظارتك حبيبتي انتي، وحط هاي هنا. هاي لبست شي صورة كده بيت كان يلا حبيبتي. تو احنا باكر ونرجع، لان السفرة بس انا اريد اروح فيها شغل. انت انتبهي على اخوانك ودي تسوين مشاغبة. يلا حبيبتي دير بالك. يلا تعالوا، وين اخوتي الثاني؟ يلا امشي حبيبتي، دير بالك اسوي مشاغبة، لان انا عاد لما اسوي مشاغبة ارجع ابد. يلا بسم الله، لا قولي بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ماما أكيد أنا لا أسوي مشاغبة، بس أخواني الصغار، لأن أنا ما أسوي مشاغبة، لأن أنا كبيرة سنين ما أسوي مشاغبة. لازم أنا شاطرة، وأنا شاطرة، وأنا مؤدبة، وأنا أسمع الكلام مالتكم انتي وبابا. شو قلتي بابا؟ وأنا مشتاقة له بابا. كنت شنو الجنة؟ خلينا نروح لما ما يصير حبيبتي تروحين لما تأخرين. أنا ما خليني. الو حبيبتي، عفوا، شكرا، عفوا حبيبتي، انتو من يابا؟ اللي جايين من العراق. انا من العراق، بس والله روحي جيبي هاي الدستة مالتنا. okay، وانا مو جيت هيك، عمو قال لي جيبيها من العلاق. تفضل عمو، هاي هي. صبري خلني امليها لكم. لا عمو، لا تكلف نفسك، الحمد لله عندنا احنا فلوس. حبيبتي، مو على الفلوس، لان انا دائما اساعدكم اهل العراق، لان اهل العراق دائما يتعبون بالسفر. شكرا عمو، تعبناك ويانا يا حبيبتي. وهذا كبوسات. عفوا حبيبتي، ولا تعبناك ويانا عمو. لا حبيبتي، تعبتيني انتي، بس توكم جايين، احنا اهل الكرم، صح؟ انا مو جاي مو دولتكم، احنا اهل الكرم واهل العز يجون بلدنا، لان انا مش قاعد اشتغل. انت منو؟ انا اسمي محمد. محمد شنو؟ محمد فاضل علي. انا تشبه ابويا الله يرحمه. وين ابوك؟ بابا الله يرحمه مات. الله يرحمه حبيبتي، مات شهيد. ايه، الله يرحمه، ان شاء الله بالجنة، بالمساواة بالجنة ان شاء الله حبيبتي، وان شاء الله اكثر من مساواة بالجنة ان شاء الله. هاي موطة، باي باي، حطيت يلا فيها انا مو الشبعين، لان امو تعبناك ويانا. يا حبيبتي، ما تعب ما تعب ما تعبتوا. هاي شي تريد شي قليل، هو من العلاقة اللي احنا اهل الكرم والعز، تجون ايطاليا وما تعرفون شي. يلا لا، حلو، هلا بروح يا حبيبتي. يا سولة البيت كبنا علي مون علي. هلا، يلا اجلب هاي لان ماما ما تقبل. نعم، هلا ارتاح، لا ارتاحت. هلا عمو، هلا حبيبتي، مطيني هاي، يلا خذوها. يا الله، وفي الليل يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. الجسد، okay. يا الله، يلا حبيبتي راح نرجع. يا حب الأطفال الرسم والتلوين. يلا حبيبتي، بنتي حبيبتي عيوني، اسمعي كلامي حبيبتي، راح نروح للفندق نلم أغراضنا ونروح. احنا جايين أنا أشوف شغلي مالتي هاي، يعني مال مخيم، مالتي شغلي مال مخيم بالتركيا بالإيطاليا. استمعي الكلام حبيبتي، نسوي أي مشغل، راح نوصل للفندق. احنا طابق الخامس، اتوقع شلون داده بسرعة تلمين اغراضك وتنزلين جوا الطابق الارضي، وانت تنزلين الطابق الارضي تبقين بمكانك كم المصعد، اني انزل اني واخوانك. ما تدللين من هاي العين قبل هاي العين، بس لا توتريني يا حبيبتي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حب الأطفال الرسم والتلوين. يما قومي تلعب منا العالم منا الوادم. بسم الله. يلا خلينا نضم هاي الشغلات. والله أهل الكرم هذول. وهسه بناخذ ايه كملنا بنيتي مثل ما قلت. شيلي هذا حبيبتي وحطي هنا. يا ما يلا عادي. اني هسه اشيل. صبر بنيتي. يلا عادي احطه هيك. يلا امشي بنيتي. يلا يلا حبيبتي راح نوصل للمطار. okay ماما، ترى المطار هياته ماكو بعيد. ترى احنا اهل الكلام اهل العز اهل الكلام احنا اهل الكلام والعز، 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 احنا اهل الكلام والعز. يلا بنتي وصلنا بيتنا بعد اسمع. وصلنا بيتنا. وصلنا بيتنا. لا هل لوشي. وصلنا بيتنا. يا هل تعمل لوشي. وصلنا بيتنا. لا نوصل. وصلنا بيتنا. لا نوصل. وصلنا بيتنا. راح نوصل. إذا نسيت البيت، هذا البيت ذكرتوا حبايبي. يا الله يا محمد، وينك ماما؟ وينك ماما؟ وينك ماما؟ ماما ماما ماما. اصبري بنتي، خزيتينا الله يخليكي ان شاء الله. لا ما خزيتي ولا هاي تخطفني، الله يوفقك واخليه. يلا بسم الله. يا الله يا الله. هاي من هنا نحط هنا الخيام، وهاي من هنا نحط هون. حبيبتي.